Yes. Can I help you? Yes. I just want to ask about Mr. Adrian. مس سامية، أنا آسف إني ما كنتش في انتظارك، بس أصل ما كنتش عارف هتوصلي إمتى. حصل خير. اتفضلي اتفضلي. إيه ده كله؟ دي الأقسام اللي بنجمع فيها الأخبار من مكاتبنا في كل حتة في العالم. بعدين بنحللها وبنبعتها بعد كده لمكتبنا الرئيسي في لندن. المكتب بقى هو اللي بيقوم بعملية توزيعها على كل الوكالات الإخبارية والإعلامية في العالم. ثانية واحدة. راجع التقارير دي حسب بلد المنشأ. المفروض طبعا ان كل بلد من دول ليها قسم خاص بيها، بس للاسف انت شايفه المكان ضيق، بس بعدين هنتوسع وناخد مكان اكبر. يا اهلا يا سامي، يا اهلا. اتفضلي اتفضلي. ده مكتبك؟ لا، ده الحقيقه المكان المخصص للاداره، لسه ما فيش حد ليه مكان معين. اتفضلي يا سامي اتفضلي. تحبي تشربي ايه؟ لا متشكرة، مفيش داعي. لازم تشربي حاجه؟ ايه رايك نشرب 2 اسبريسو مع بعض؟ والله لو لازم ممكن شوية لبن معاه كمان. اوكي، ثانيه واحده اديهم خبر. مناح، انزل بسرعه هات 2 اسبريسو بسرعه، ما تنساش اللبن. ايه ذاك؟ انت لسه مش جاهز؟ اسكت يا ديفيد يا حبيبي، ما تسربعناش. الصوت وصل، الصورة لسه. روح انت اقعد معاها واول ما نجهز هبعت لك القهوة. مش هي طلبت اسبريسو؟ يعني الاشاره اللي بينا هي وصول القهوه. بالظبط كده. بقول لك ايه يا ديفيد يا حبيبي، اوعى تنسى تقعدها على الكرسي اللي على شمالك وانت قاعد على المكتب. ما تقلقش ايزاك، انا فعلا قعدتها على الكرسي اللي اتفقنا عليه. ما هي لو قعدت على الكرسي التاني مش هنشوفها يا حبيبي. ما خلاص ايزاك، انا عارف شغلي كويس، قلت لك قعدتها على الكرسي اللي على شمالي. خلاص يا ديفيد من غير ما تتعصب يا حبيبي، انا بس باكد عليك. يلا يا ديفيد روح اقعد معاها واول ما توصل القهوة تبتدي طوالي. اوكي شلومو. I am ready. شكرا شكرا يا ابرام يا حبيبي. مش ممكن يا إيزاك تظبط الصورة أكتر من كده؟ حالا حالا يا حبيبي اظبطها لك. ايه ده؟ هي بتعمل ايه؟ ارجعي ارجعي يا حبيبتي. تقري ايه؟ ده قصة الحضارة، كان نفسي اطلع عليه من زمان. تقدري تتفضلي؟ الحاجات دي محدش بيسلفها لحد. انا ممكن اجيب لك المجموعه كلها. لا متشكرة قوي يا مستر أدريان. إيه اللي بيحصل ده يا إيزاك؟ إيه اللي بيحصل؟ مش عارف يا حبيبي، قعدت على الكرسي الغلط. أنا عايز أشوف وشها، عايز أشوف وشها يا إيزاك. أمال فين الإسبريسو يا مستر أدريان؟ ولا ده كان مجرد كلام؟ لا ازاي بقى؟ حالا هستعجله. مناحم ما جاش لسه؟ نو. إيه اللي بيحصل ده يا إيزاك؟ اتصرف يا أخي، أعمل حاجة. اعمل ايه بس يا شلومو يا حبيبي؟ كنت حط كاميرا تانية على الكرسي التاني. الكاميرا التانية بتصور المكتب. حط تالتة ورابعة يا أخي. منين؟ منين يا شلومو يا حبيبي؟ ما انت عارف ان كل اللي حيلتنا هما كاميرتين، واحدة تالتة يعني فلوس يا حبيبي. إيه ده يا ديفيد؟ إيه اللي بيحصل؟ إيه اللي خلاها تنقل الكرسي التاني؟ معرفش، انا فجأة لقيتها قاعدة على الكرسي التاني. خلاص يا ديفيد مش هنضيع الوقت في الكلام يا حبيبي، روح خليها تبدل الكرسي. تبدل الكرسي ازاي يعني؟ معرفش يا ديفيد، احنا كده مش هنشوف حاجة. استنى يا إيزاك، بص هنا. يلا اجري بسرعة يا ديفيد، اجري واقعد على الكرسي التاني يلا. طب والاسبريسو؟ هبعت لك الاسبريسو يا أخي. يلا يا ديفيد يا حبيبي. في حاجة تانية عجبتك؟ الحقيقة كل المجموعة اللي عندك هايلة جدا. أي حاجة تعجبك تقدري تاخديها. هو حضرتك بتنهى كده ليه يا مستر أدريان؟ اتخانقت معاهم بره، ما هو مش معقول يأخروا الاسبريسو لحد كده.
تعالي يا سما، تعالي اتفضلي. سيجارة؟ ميرسي، ما بدخنش. Come in. Anything else? Thank you. معلقة واحدة على ما أذكر. مظبوط. شكرا. اتصلت بشركائك اتصلت بيهم. وكان ردهم ايه؟ بص يا سامية، بالنسبة لموضوع الفلوس مفيش فيه أي مشكلة، وأنا قلت لك الكلام ده امبارح. لكن بالنسبة لموضوع عدم النشر ده أعتقد إن إحنا لازم نوصل فيه لحل وسط. اسمع. طبعا أنت عندك حق 100%. لو في أي أخبار ممكن تضر بمصلحة بلدك، إحنا كمان مش هنرضى بكده. لكن في نفس الوقت في أخبار تانية مهمة وحيوية ومؤثرة من غير ما تضر. مين اللي يحدد؟ أنت طبعا. اللي هتقولي عليه ينشر هننشره، واللي هتقولي عليه لا يبقى لا. طيب، يبقى نعمل ملحق في العقد نكتب فيه الكلام ده، ولا نكتب عقد جديد خالص؟ أنا مش فاهم أنت شاغلة نفسك ليه بموضوع العقد ده؟ إحنا مش حكومة ولا عندنا التعقيدات ولا الروتين اللي من النوع ده. إحنا وكالة حرة، يعني ممكن نعمل أي حاجة. بس كل ده متوقف على حاجة واحدة بس، اللي هي؟ قيمة وأهمية الأخبار اللي معاكي. طبعا. طب ممكن أبص فيها؟ هو الحقيقة أنا مش معايا غير ورقة صغيرة في الشنطة فيها رؤوس المواضيع اللي حضرتك كنت طالبها. نعم. أمال الأخبار، المعلومات نفسها فين؟ هنا. مش ممكن. واللي في دماغك ده المفروض احنا هنطلع عليه ازاي؟ لما نتفق اكتبهولك كله بالتفصيل. انت حافظة كل التفاصيل؟ سمر. لا أنا كده محتاج أفهم، ليه حفظتي كل التفاصيل دي في الذاكرة وما كتبتهاش على ورق؟ معلومات زي اللي أنا جايباها لحضرتك يا مستر أدريان، لو اتمسكت بيها لأي سبب من الأسباب حضرتك عارف ممكن يحصل لي ايه. مفهوم. اتفضلي يا ستي، الورق والأقلام كله جاهز. تحب اطلب لك اسبريسو تاني؟ لا أنا كده كويس أوي. طيب أنا هسيبك تشتغلي براحتك، ربع ساعة كويس؟ كويس أوي. ايه رأيك شلومو؟ ايه رايك انت؟ البنت دي انا مش مستريح لها. وانا زيك. مش مستريحين من ايه يا حبايبي؟ طالعة فيها، حتى نظراتها قوية. عندها ثقه في نفسها وفي قدراتها زياده عن الطبيعي. يمكن خايفة يا شلوبو يا حبيبي. في ناس كده تداري خوفها بالقوة والثقة. مش يمكن كمان فعلا يمكن كمان البنت دي يكون عندها كنز. وايه حكاية بلدها اللي خايفة عليها دي طول الوقت؟ قشرة يا ديفيد يا حبيبي، مجرد قشرة من بره بتداري بيها نفسها، بتداري ضعفها أنثى يا حبيبي. بس الشيء المؤكد في كلامها، الشيء المؤكد يا شلومو يا حبيبي، إنها بتعشق الفلوس. البنت شافت الكاميرا دي، بصت في عينيا دايركتلي. صدفة يا شلومو يا حبيبي. البنت عينيها مرت ناحية الكاميرا، إنما لا شافتها ولا بصت في عينيك يا حبيبي. دي تهيؤات يا شلومو. ده مش صدفه يا ايزاك، دي بصت دايركتلي في عينيا. وبعدين حكايه انها تحفظ المعلومات والاخبار في دماغها ده مش تصرف طبيعي ولا عادي. ما هي قالت لك يا شلومو، البنت مش قالت لك إنها كانت خايفة؟ وبعدين لو كانوا مسكوا الورق ده معاها يا حبيبي كانت
ما انت عارف يا شلوم. في دي كان عندها حق، البنت حريصة. حرص يخوف يا ديفيد، حرص يخوف. خايف من ايه يا شلوم؟ قول لي يا حبيبي، انت خايف من ايه بالظبط؟ خايف المصريين يكونوا وراها. ايه الاخبار؟ لسه ما خرجش يا فندم. مش اتاخرت قوي؟ ما تقلقش، زمانها قربت تخلص. روح لها يا ديفيد، دي جاهزة. اوكي. خلصتي؟ ايوه. ممكن؟ ثانية واحدة. اتفضلي. ايه ده؟ ده مبلغ تحت الحساب لحد ما نراجع الاخبار والمعلومات اللي انت جايباها ونحدد قيمتها. بعد كده هتندهشي، صدقيني هتندهشي. وهعرف النتيجه امتى؟ انت راجعه مصر امتى؟ بكره. اوكي، اديني اسبوع 10 ايام وانا هتصل بيكي. تتصل بيا؟ اه، من خلال صديقنا المشترك السنيور نبيل. هخليه يبعت لك رساله يقول لك فيها العربيه جاهزه وتعالي عينيها. تمام. في الفتره دي بقى هتكوني جمعت لنا اكبر قدر ممكن من الاخبار عن نفس رؤوس المواضيع اللي حضرتك طلبتها مني المره اللي فاتت. تمام، بالاضافه لرؤوس الموضوعات دي. اوكي. هو انا اقدر استخدم التليفون؟ اه طبعا، اتفضلي. شفت يا شلوم؟ البنت كان كل همها الفلوس وبس. يا شلوم،